سلام ولاد الجواد وبنات الجواد، مرحبا بكم فين ما كنتو في القناة ديالي. ما تنساوش الاشتراك في القناه، ما تنساوش j'aime الفيديو، ما تنساوش اللي بغى الكشف الخاص ديالو انا دائما موجود، الرقم ديالي دائما موجود ديال الواتساب، دخلوا عندي، الرقم كاين في صندوق الوصف وكاين حتى على شاشات الفيديو. مرحبا بكم. ونشوفوا الفال ديال البنت الحنطيه او السيدة الحنطيه، شوفوا الجديد عند الحنطيه هذا النهار او هذه المرة. مرحبا بكم في القناة ديالي مرة واحدة اخرى، لجميع الاعمال الروحانية، جميع الزيارات، جميع الاعمال ديال الجلب والتهييج، توسيخه، امور روحانية كاع كاملة ديال جواد الزيارات. مرحبا بكم. نعيطوا على الفال ديال البنت الحنطيه. البنت الحنطيه كنشوف قلبك على زهر ونصر، كنشوف قلبك على زهر ونصر، على امور عتبة او لا امور زواج وجميع الشمل. انت ناو ذكر بيض اللون وطويل، بجد الله ورجال الله تخمامك في شمته او لا في ضيقه وتقليق على امور صفر كان غادي يكون عندك، لكن للاسف ما كتبش. شي حاجة عكسات لك شي صفر كان غادي يكون عندك، اولا شي حاجة جاتك على غفلة ما خلاتكش تكملي داكشي اللي كنتي ناوياه وباغياه. بجد الله ورجال الله غادي ياتينا الله برزق كثير وبعتبه على يد لاله ميرا. تسلمي وطلبي التسليم. حنا اليوم معيطين على لاله ميرا، لاله ميرا الحمد لله حضرات. حنا معيطين على لاله ميرا ولاله ميرا حاضره. كنشوف اختي قلبك اولا ربي غادي ياتيك بعتبه ورزق كثير على يد لاله ميرا. كنت الحنطيه كنشوف قلبك على سعد وعلى زهر وعلى نصر، على امور عتبة ولا على امور زواج كنتي كتفكري فيهم. انتي الذكر الابيض الطويل الضعيف، هاد الامور ديال جميع الشمال مازال عندك عليها الزهر والنصر، ومازال عندك عليها اخبار الخير عاجيك على غفلة، مازال الامور ديال جميع الشمال غتوقفك في طابة المخزن بالخير وبالتيسير. كنشوف اختي بلي انتينا خدامه او لا كتفكري في خدمة او لا كتفكري وكتسناي يدخلك رزق كثير، الرزق الكثير كاين مازال غادي يوصلنا ومازال غنسعدو وغنزهرو عليه. كنشوف اختي عندك ضيقه وتقليقه ومحبسه في امور الخدمة ديالك دابا، كتحسي براسك مشموسه وكتحسي براسك عندك حتى العين وحتى التابعة على الامور ديال الخدمة ديالك هي اللي محبسه لك رزقك. ولكن اللي بغيت نقول لك واللي بغيت نبشرك به هو انه هاد الضيقه والتقليقه وهاد الحبسة وهاد قلة الرزق اللي عندك الان في الخدمة او اللي عندك في المدخول ديالك بصفة عامة مازال غادي يكون عليه الخير والتيسير. بجهد الميمه عائشة، الميمه عائشة واقفة لك على بيت الفراش، واقفة لك بالعز والنصر، واقفة لك بالعز والنصر، ومازال غادي تشوفي على يد هاد الملكة العجب. مازال هاد الملكة عندك في الكتاف من مده وزمان هادي، سوا خدمتيها سوا ما خدمتيهاش، عندك غير بالخير وبالتيسير. ناصراك ومسخنا لك كتافك وعطيك اللي بغيتي وموفرك اللي بغيتي وكثر. هاد الشمته اللي عندنا على رزقنا وهاد الغمة اللي كتجينا ما بين الاوقات وهاد التحبيسه اللي ما بين الاوقات، بجهد الله ورجال الله باش ما يعاد الميمه عائشة غطفى، غطفى داك الغمة وغتزول بجهد الله ورجال الله. كنشوف عندك الميمه عائشة واقفة معاك، تسليم الله بالخير وبالتيسير والرزق الكثير. هاي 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 لاله ميرا، ولاله ميرا وهي الغزالة، لاله ميرا في يد الخميره واقفة لك بالوراق على طريق البحر، واقفة لك بالنصر والعز والوراق على قطيع البحر. كنشوف اختي لاله ميرا مازال غتقطعك البحر ومازال غتلاقيك بسيد غتكون بينك وبينه العتبة وغتكون بينك وبينه الضنايه وحاجه الخير وحاجه الزواج. نتيا تخمامك في الزواج وتخمامك في ديري الضنايه وتكون عندك الوليدات، مازال بجهد الله ورجال الله غنحققوا هذا الشيء وغنوصلوا لضنايتنا وغنوصلوا لوليداتنا وغتكون عندنا العتبة ديالنا بوحديتنا. الحرام ما كيعطيكش، الحرام كل ما بعدتي منه كل ما كان حسن. اختي الحنطيه طلع عليا بلي عندك الغيار وعندك المشاكل وعندك ديما صداع في حاجة الحرام، وديما كاين الحاجة ديال التابعة تابعك ما كتزولش كاع منك. والرزق الا قبضتي حرام او لا الرزق الا جاك على شي طريق اللي ماشي هي عرقتي فيها ما كيبقالكش. الله يجعلهم ما يعطيوك غير الكادو، الله يجعلهم ما يعطيوك غير شي حاجة غير بسيطة. الا ما كنتيش عرقانه عليها وتعبه عليها وجايباها بدراعك ما كتبقالكش. عندك على من الفرح وعلى من النصر، على يد الشغل ديال لاله ميرا وعلى يد الشغل ديال سيدي حمو، على يد الجزار طلع ليا عندك في الخشبه. حمو حاكم وحمو غالب، ولكن ميرا غلبه اكثر. بجد الله ورجال الله نخدمو ميرا ووراقنا وطريقنا وداك الشغل اللي كنتسناوه على قطوع البحر بجميع الشمل غادي يكون. تسلمين. عندك اختي السعد مرة حاضر مرة غايب، الزهر مرة كاين مرة كنقلبوا عليه، ولكن بجه الله مازال غنشوفوا الخير، مازال غنسالي لنا طريقنا بعلم الفرح وعلم الزهر وعلم النصر. جميع شملنا راه محبس وراه مرون، فحال عندنا حاجة السحر ولا فحال عندك الحاجة ديال الشمسه على جميع الشمل ديالك. الخطاب كيجيو، ماشي ما كيجيوش، الخطاب كيبغيو يكملوا، كيوصلوا للباب وكيبداو، ولكن التكماله ما كتكونش. كنشوف اختي باللي مازال على يد لاله ميرا وعلى يد الميمه عيشه، لاله ميرا بالخصوص، كنشوف باللي غيكون عندك الرزق كثير وتبدا الحال، ولاله عيشه غتوقف لك بعلم الفرح وعلم النصر بجد الله ورجال الله على امور زواجك وعلى امور طريق البحر. لاله ميرا وقفنا لنا بطريق البحر، والميمه عيشه وقفنا لنا بالزواج. الذكر اللي حنا معاه الطويل الابيض اللي خدام في طابله المخزن اولا اللي كيمشي ويجي على شغل طابله المخزن، رحنا مغيرين معاه ورحنا مقنشين منه. كنشوف اختي باللي اللي معكس لك طريقك معاه هو مرا ندمو ولحمو، مرا عريضة وكبيره في العمر. كنشوف اختي باللي هاد المراة هذه هي اللي واقفة لكم في الطريق وهي اللي معكسه لكم الامور. بجد الله ورجال الله مازال غنتغلبوا عليها، مازال غنغلبوها غير بالخير. حنا ما نغلبوش الناس بالشر، حنا ما نأذوش عباد الله، ولكن مازال غتغلبي ديك المراة اللي واقفة لك في طريقك، واقفة لك في طريق السعد ديالك. تينا الذكر الابيض غير بالخير وغير بالتيسير. كنشوف اختي باللي عاد بحال سبقتي وجريتي ولا بحال مشيتي وجيتي على امور ديال زيارة. هاد الامور ديال زيارة غتكون لك بتبدا الحال وغتكون لك بالعز وبالنصر، وحاجه ديال التماريض او حاجة ديال الثقاف كانت عندك على بيت الفراش بجهد الله ورجال الله، او لا سحور كان عندنا على بيت الفراش بجهد الله ورجال الله راه غادي يزول وراه غادي ينقص. كنشوف اختي باللي مازال غيكون عندنا زهر ونصر على يد نتوا خدامه معانا، او لا على يد نتوا غنخدموا عندها، او لا على شي حاجة تدخل فيها نتوا غيكون عندك فيها رزق كثير، الرزق كثير. الحنطيه غادي يدخلك، الحنطيه طالع لي عندك واحد الطاقة ديال لاله ميرا بزاف هذا النهار، طالع لي عندك الفرحة وطالع لي عندك النشاط وطالع لي عندك السعد كيف ما كيقولوا. مازال هاد الملكة هادي لاله ميرا مازال غتفيض علينا الخير، ومازال غتكون على يديها وعلى طريقها وعلى زيارتها وعلى صوابها مازال غنوصلوا لديك العتبة اللي راهي عندنا دابا معكسه. الحنطيه توكلي على الله وقصدي لاله ميرا، ما تنسايش الميمه واخا غير بشميعه، القزدار كاين وحنا ولاد القزداره تسلم الله. مازال غنوصلوا للخير، مازال غندركو داك الحاجة الثقيلة واللي غيحك عليك بالشر هو الاول غتجي فيه الدقة. كان هذا الفال ديال الحنطيه، كانت هذه غير تفريشه وحده، اما في الكشف الخاص كندير اكثر من تفريشه، مفهوم؟ يعني اللي بغى الكشف الخاص ديالو يدخل عندي الواتساب، الرقم دائما موجود. اللي بغى شي حاجة ديال الاعمال روحانية دائما مرحبا، حتى هي كاينه، دخل عندي الواتساب. ما تنساوش تجي من الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة. شكرا لكم بزاف.